فام كيتشكاو من المرض ديال وليداتهم، كيتشكاو ان الوليدات كيمرضوا لهم بزاف، سورتو مع هاد الشونجمون د كليما، مع قله الشتاء. الله يرزقنا بالشتاء يا ربي، والله يشوف فينا الصراحه، لانه حنا في حاجه للشتاء بزاف بزاف. فالدراري اول عرضه لهذا، علاش؟ لان كتكون المناعه ديالهم ما قوياش، المناعه ديالو دغيا كيتصاب، دغيا كيمرض، دغيا كيكون في الدار سخون، كيهبط هكا الترونسبور ولا كيهبط يمشي على رجليه ليكول، وهذا كيشرب البرد. دونك انا بحكم التجربه، احنا عندنا وليدات وكنعرفوا انه الولاد اولا اون جينيرال في السن اللي باقي ما وصلوش مثلا ما حدو ما وصلش ل10 سنين، ما بداش في المراهقه، ضروري ما تيمرضوا، ضروري ما تيمرضوا، وفي البرد بزاف. دونك انا ولدي من هاد الناس، ولدي كيقدر يمرض ليا